بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، وصلى الله على النبي الأمين وآله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين. علم إن المصنف قال: تهذيب المنطق والكلام توشيحه بذكر المفضل المنام. يعني إن تريد أن يكون منطقنا وكلامنا مهذب من الزوائد والأغلاط، فعليك أن توشحه وتزينه بذكر الله سبحانه وتعالى الذي هو المفضل كثير الفضل والمنعم كثير الإنعام، وهذا ظاهر. فإن المنطق وكذا الكلام بل كل العلوم إنما يكون مهذب والصاف والطاهر عن الأغلاط والزوائد إذا يوشح ويزين بذكر الله سبحانه وتعالى. ولذا قال في الحديث: كل أمر زبال لم يبدأ فيه بسم الله فهو كذا. يعني كل أمر زبال يبدأ فيه ولم يتبرك باسم الله قبل ذلك، قبل ابتداء المبتدئ بالمبتدأ ما يتبرك بذكر الله فهو كذا. إلا أنه ورد هنا الاعتراض بأن تهذيب المنطق والكلام مبتدأ في التركيب، فقول التوشيح خبره، والخبر يكون محمولا على المبتدأ، وحمل المصدر على المصدر لا يجوز مواتاة، بل إنما يجوز بالاشتقاق. الحمل على قسمين: قد يكون الحمل أي حمل الخبر على المبتدأ مواتاة، ومعنى المواتاة هو الاتحاد أي الاتفاق في الوجود، ومعنى الاتفاق في الوجود هو الاتحاد في الوجود. فحمل المواتاة الذي مبني على اتحاد الوجودي إنما يكون بين المشتقات أو ما في حكم المشتقات، كما في قولنا زيد قائم، فهنا حمل المواتاة أما مبني على اتحاد الوجودي، لأن القائم كلي والزيد جزئيه، والكلي إنما يكون متحدا مع الجزئي، إذ الزيد فرد من القائم، والقائم كلي عرضي، والكلي العرضي أن يكون كليته لأجل قيام المبدأ، فمبدأ القائم هو القيام قائم بالزيد، فصار زيد فردا من القائم والقائم كليه. وحمل الكلي على الفرد مبني على اتحاد الوجودي، لأن الكلية إنما يكون موجودا بوجود الفرد، فالقائم موجود بوجود الزيد فاتحد في الوجود. فلذا كان حمل القائم على الزيد حملا مواتاتيا، أي حملا مبني على مواتاة وعلى اتفاق في الوجود. وقد يكون الحمل المواتاتي بين الذات والذاتيات، كما نقول الإنسان حيوان، فالحيوان جزء من الإنسان، أي الإنسان متكون ومركب من الجزئين، أحدها الحيوان والآخر الناطق. فالحيوان تحصل وتعين بالناطق فصار إنسانا، فقولنا الإنسان حيوان حمل مواتاتي أي مبني على اتحاد الوجودي، لأن الحيوان ذاتي والإنسان ذات أي حقيقة، وبين الذات والذات اتحاد وجودي، لأن الذاتيات إنما توجد بوجود الذات، فالحيوان موجود بوجود الإنسان وذاتي له وجزء منه. فحمل الحيوان على الإنسان حمل مواتاتي أي مبني على اتحاد الوجودي، والإنسان ذات وماهية وحقيقة، والحيوان ذاتيه وجزءه
والذاتي إنما يكون موجودا بوجود الذات فيكون بينهما اتحادا وجوديا، إلا أن المحمول ذاتي للموضوع فيسمى بالحمل المواتاتي التي هي بين الذات والذاتي. وأما حمل المصدر على المصدر فليس بينهما اتحاد ذاتي، فالتهذيب صرف وصف بمعنى الصفاء والطهارة، والتوشيع والتزيين صرف وصف أي التزيين والحسن. وحمل الوصف على الوصف لا يجوز للتباين بينهما، لا يكون أحد الوصفين فردا من الآخر، ولا يكون بينهما عينية، ولا يكون أحد الوصفين فردا من الآخر، بل بينهما التباين. فلا يصح حمل المواتات التي مبني على اتحاد الوجود. فكيف حملت التوشيح على التهذيب حملا مواتاتيا وقلت التهذيب المنطق توشيحه كما تقول الإنسان حيوان وكما تقول زيد قائم؟ نعم، جاز حمل المصدر على المصدر مواتاتا إذا كان مترادفين كالقعود والجلوس، أو يكون الموضوع فردا للمحمول، فعلى هذا يكون الحمل حملا مواتاتيا أي مبنيا على الاتحاد الوجودي، لأن حمل المصدر على المصدر إذا كان بينهما ترادف فلا شك أن بينهما اتحاد وجودي، لأن المترادفين يكونان موجودين بوجود واحد كالقعود والجلوس موجود بوجود واحد، فبينهما مواتات أي اتحاد في الوجود. فصح الحمل بأن نقول القعود جلوس، أو يكون الموضوع فردا للمحمول، فهناك يصح الحمل المواتات. وهنا التوشيح مصدر ووصف، والتهذيب وصف، والوصف لا يكون وليس بينهما ترادف، وليس أحدهما فردا للآخر. فإذا لم يكن بينهما ترادف لا يكونان متحدان في الوجود، وإذا لم يكن أحدهما فردا للآخر لا يكونان متحدان في الوجود، لأنه إذا كان أحدهما فردا للآخر يتحدان في الوجود، كما مثلنا بقولنا زيد قائم، فإن زيد فرد من القائم، والقائم كلي عرضي أي كليته مبني على قيام المبدأ، إذ مبدأ القيام قائم بزيد. وهنا ليس كذلك، ليس التهذيب والتشييع بينهما الترادف، وكذلك ليس أحدهما فردا من الآخر، فكيف الحمل بالمواتات؟ بل لك الحمل بالاشتقاق، والحمل بالاشتقاق عبارة عن حمل الشيء بواسطة ذو وله، كما نقول زيد ذو ضرب، لا يقال زيد ضرب بعدم الاتحاد، إذ ضرب وصف وزيد جوهر، كيف الاتحاد بينهما؟ فإن الضرب عرض ووصف وزيد جوهر، لا اتحاد بينهما. نعم، يصح الحمل بواسطة ذو، بأن نقول زيد ذو ضرب، زيد ذو عدل. فهنا الحمل بالاشتقاق، وإنما سمي بالاشتقاق لأنه لابد من اشتقاق ذو، بأن نقول تهذيب المنطق والكلام ذو توشيح، فلا بد من حمل الاشتقاقي ها هنا. والحمل الاشتقاقي لا يكون مبنيا على اتحاد الوجود، وإنما يكون مبنيا على المناسبة، إذ المناسبة يحمل أحد المصدرين على الآخر، والمناسبة تظهر بعلاقة الذو، بأن نقول زيد ذو ضرب، فللضرب علاقة مع زيد،
فلهذه العلاقة يحمل الضرب على الزيد بواسطة ذو، بأن نقول زيد ذو ضرب، لا يكون الحمل مواتاتا. فكيف هنا الحمل المواتات؟ حيث قال تهذيب المنطق توشيحه. والجواب إنما قلت صحيح أن الحمل المواتات لا يكون بين مصدرين، لأن المصدر وصف وأحد الوصفين لا يتحد بالآخر، فلا يكون الحمل بينهما حمل المواتات الذي مبني على اتحاد الوجود. معنى المواتات هو الاتحاد. ولكن هنا إنك غفلت عن نوع آخر، وهو أنه قد يكون الحمل بين المصدرين لأجل شدة المناسبة، فلأجل شدة المناسبة صار كأنهما متحدان. ولا شك أن للتهذيب مداخلة في التوشيح، أن للتوشيح مداخلة في التهذيب مداخلة شديدة. فإن المنطق والكلام بل أي علم كان إنما يكون مهذب وطاهر عن الأغلاط والزوائد إذا يوشح ويزين بذكر الله سبحانه وتعالى. فللتوشيح مداخلة في التهذيب مداخلة شديدة، فلأجل المداخلة الشديدة صح حمل أحد المصدرين على الآخر مواتاتا، أي مبني على اتحاد الوجود كأنهما متحدان وجودا، وإن لم يكونا متحدان وجودا، إذ الوصف يبين وصفا آخر، إلا أنه لأجل شدة المداخلة كأنهما متحدان، فلذا صح حمل المواتات. فقال تهذيب المنطق والكلام توشيحه بذكر المفضل المنعام هذا. فقول توشيحه الضمير راجع إلى المنطق والكلام. تهذيب المنطق توشيح المنطق والكلام بذكر الله سبحانه وتعالى. ويمكن أن يقال أن توشيحه الضمير راجع إلى التهذيب إذا أردنا من التهذيب المنطق والكلام المعنى العالمي، هو كتاب التهذيب الذي مصنف في الحصتين، حصة المنطق وحصة علم الكلام. فنريد من تهذيب المنطق والكلام المعنى العالمي، أي هو علم لكتاب الخاص الذي هو مشتمل على حصة المنطق والكلام. فالعبارة هكذا: تهذيب المنطق والكلام توشيح التهذيب. تهذيب المنطق والكلام أو المنطق والكلام المهذب، أو تهذيب المنطق والكلام الذي هو كتاب توشيحه بذكر المفضل، أي توشيح التهذيب وتزيين التهذيب بذكر المفضل المنعام. فقول التوشيح مبتدأ، وقول بذكر المفضل المنعام خبر باعتبار المتعلق، أي توشيحه ثابت بذكر المفضل المنعام. فقوله ثابت بذكر المفضل المنعام خبر لقوله توشيحه، والمبتدأ مع الخبر خبر لكوننا تهذيب المنطق والكلام. والترشيح بالصلاة والسلام على صفوة الأنام كوننا والترشيح إما عطف على التوشيح، فهذا خبر بعد الخبر لأنه معطف على التوشيح، والتوشيح كان خبرا لتهذيب المنطق، والترشيح أيضا خبر
فالعبارة هكذا: تهذيب المنطق والكلام توشيحه، أو تهذيب المنطق والكلام ترشيحه. يعني كما أن المنطق والكلام المهذب لابد أن يزين ويوشع بذكر الله سبحانه وتعالى، كذلك تهذيب المنطق والكلام أن يرشح ويقوى بذكر الصلاة والسلام على صفوة الأنام، على مختار الدنيا. فقوله ترشيحه عطف على التوشيح، والتوشيح كان خبرا لتهذيب المنطق والكلام، وكذلك الترشيح أيضا خبر. فالمعنى تهذيب المنطق والكلام توشيحه، وكذلك تهذيب المنطق والكلام ترشيحه. يعني أن المنطق والكلام إنما يكون مهذب عن الأغلاط والزوائد إذا يرشح ويقوى بذكر الصلاة والسلام. ويمكن أن يكون ترشيحه عطفا على التهذيب المنطق والكلام، فيكون الترشيح مبتدأ لأنه يكون عطفا على التهذيب، والتهذيب المنطق والكلام كان مبتدأ، والمعطوف على المبتدأ مبتدأ، فيكون الترشيح مبتدأ، وقوله بالصلاة والسلام خبر ذلك. فالمعنى ترشيحه أي ترشيح المنطق والكلام بالصلاة والسلام إنما يكون ثابتا تقوية المنطق والكلام بالصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. والصلاة هي الدعاء لغة، وأن يطلب الرحمة من الله، وإذا أضيف إلى الله تعالى يكون مجردا عن معنى الطلب، وأريد نفس الرحمة مجازا، لأن الله تعالى لا يطلب. فإذا لا يكون الصلاة إذا نسب إلى الله تعالى بمعنى طلب الرحمة، فيكون بمعنى رحمة الله بالصلاة والسلام. والسلام إما اسم من أسماء تعالى، وإما يكون السلام بمعنى اللغة، بمعنى اللغوي، والسلامتية السلامة عن الآفات والمصائب وعن الغم والهم على الأمة. ويمكن أن يكون السلام بمعنى السلام عليكم. قوله وترشيح بالصلاة والسلام على صفوة الأنام، معنى الصفوة بالصاد المهملة والفاء بمعنى الانتخاب وبمعنى المنتخب. فالمعنى أن يكون الصلاة والسلام واردا على صفوة الأنام، على منتخب الدنيا، وهو النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وأتباعه رضوان الله عنهم أجمعين الغر الكرام. الغر يعني ذكر الصلاة والسلام على الآل والصحابة بعد الصلاة على النبي المختار، وهذا حق، لأن الصلاة على الآل والصحابة تابعون بالتبع الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. والصح الصلاة والسلام على الآل والصحابة بالذات بدون التبعية. فالتحقيق أنه جاز أن يذكر الصلاة والسلام على الآل والصحابة بدون التبع، أي بدون أن يكون بالتبع النبي صلى الله عليه وسلم، جائز لا حرج فيه، إلا أنه غير مأسور. فالأولى أن يكون الصلاة والسلام على الآل والصحابة بالتبع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الغر الكرام، الغر
جمع أغر، بمعنى بياض الجبهة، أي أن يكون الجبهة أبيض من الخيل. ثم استعير لكل واجه معروف، يعني هنا استعارة. فالغر جمع أغر، والأغر بمعنى البياض في جبهة الفرس، وهذا علامة النجابة. ثم استعير واستعمل مجازا في كل واجه معروف، لأن البياض في جبهة الفرس يكون واضحا ومعروفا ولكنه خاص، فاستعير للعام واستعمل في كل واجه معروف، أي استعارة الخاص للعام. والكرام جمع كريم، ويقابل اللئام جمع اللئيم، فإن أصحاب الكرام رضوان الله عنهم أجمعين، ولهم العزة والفخر والتفاخر لأجل كرامهم واحترامهم. هذا كان خطبة الكتاب. ثم يقول: وبعد فهذه عجالة نافعة وعلالة رائعة، تروي غليل الطالب صناعة الميزان، وتشفي عليل السائكين إلى مساك البرهان. يريد الشارع بعد ذكر التسمية والتحميد والصلاة تعارف الحاشية، يعني إنه يريد أن يبين أوصاف الحاشية لكي ترغب إليها الطالبون، يرغب إليها الطالبون ويعلمها ويحفظها، لأن لها شانا عاليا في علم المنطق، مسائلها محكمة قوية. فالذي يعرف ويعلم ما في هذا الكتاب يكون واصلا إلى ماهية المنطقيات. فعلى الطالبين أن يرغبوا في تعلم هذا الكتاب وفي تعليم هذا الكتاب، إن كانوا مشتاقين إلى تعلم المنطق وحقائق المنطقية، فعليهم الملازمة لهذا الكتاب. فيريد الشارع صفات هذه الحاشية بقول عجالة، وبقول نافعة، وبقول علالة، وبقول رائعة، وبقول تروي، وبقول تشفي إلى آخره. هذه كلها صفات الحاشية للرغبة، لأن يرغب في الطالبون ويعلم هذه الحاشية ويفهم هذه الحاشية. ثم قوله وبعد فقولنا فهذه إشارة إلى المسائل المستحضرة في ذهن المصنف، وهي المسائل المنطقية، لا أن هذه إشارة إلى المخصوص في الخارج، وإن كانت كلمة هذه موضوعة في اللغة للإشارة إلى المخصوصات في الخارج، إلا أنها هنا ليس إشارة إلى الخارج، سواء كانت هذه الخطبة الكتاب ابتدائية أو إلحاقية. فإن كانت ابتدائية ما توجد الكتاب، بل ابتدأ من هذه الخطبة وما كتب الكتاب وما تمها. فإن كان هذه الخطبة ابتدائية
لا يكون الكتاب موجود. فلا محالة يكون في قول هذه إشارة إلى المسائل المستحضرة في ذهن المصنف، المستحكمة في ذهن المصنف لمهارته في هذه الفن. أما في الخارج فليس شيء موجود في الخارج، لأن الخطبة ابتدائية، فالكتاب غير موجود، لا مسائل الكتاب ولا ألفاظ الكتاب ولا نقش الكتاب، شيء منها غير موجود في الخارج. فلا محالة يكون هذه إشارة إلى المسائل. فورد هنا الاعتراض من وجهين: أحدها أن هذه إشارة إلى المخصوص، فكيف تقول أن هذه إشارة إلى المسائل؟ فإن المسائل كلها معقولات، أي ما حصل في العقل، لا أنها مخصوصات. هذا اعتراض واحد. والاعتراض الآخر أن هذه مفرد، فيشير بها للمفرد، فكيف تشير إلى مسائل الكتاب؟ فإن مسائل الكتاب كثيرة، فلازم عدم المطابقة بين الإشارة والمشار إليه، والتالي باطل. والجواب أن هذه وإن كانت إشارة بحسب اللغة إلى المخصوص في الخارج، إلا أنها هنا إشارة إلى مسائل وهي كالمخصوص في الخارج لمزيد التيقن، كما أن المخصوصات الخارجية يكون متيقن، فكذلك هذه المسائل في ذهن المصنف كلها متيقن، فصارت المسائل في حصول التيقن كالمخصوصات. فبهذه صح الإشارة إلى المسائل، ولكن يكون الإشارة إلى المسائل مجازا لا حقيقة، لأن هذه إشارة إلى المخصوص في الخارج حقيقة، وهنا المسائل ليس موجودا في الخارج حقيقة، وهي مسائل موجود في ذهن المصنف معقولات، إلا أن لغاية تيقنها صارت كأنها مخصوصات. فهذه مستعملة لا في المخصوص بل في المعقول كالمخصوص مجازا. ووجه التجوز ووجه المجاز أن المعقول شابه المخصوص في التيقن، كما أن زيد شابه الأسد في الشجاعة، فصح استعارة زيد للأسد، وكذلك صح استعارة الأسد للزيد. لأجل تشبيه زيد مع الأسد في وصف الشجاعة، فصار كأن زيد فردا ادعائيا من الأسد، يعني أن للأسد أفراد حقيقية وأفراد ادعائية، وهو الزيد، لأنه مشابه بالأسد الحقيقي في الشجاعة، فصار فردا ادعائيا، فصح استعارة زيد للأسد وكذلك استعارة الأسد للزيد. فهنا أيضا هذه إشارة إلى المسائل وإن كانت معقولات، ولكن في التيقن صار كأنها مخصوصات، فصحت الإشارة في هذه للمسائل، إلا أن هذه الإشارة إشارة مجازية بعلاقة المجاز، وهو التشبيه كالمخصوص بالمخصوص في التيقن. والاعتراض الثاني أن هذه مفرد والمسائل كثيرة، فما ثبت اتحاد بين الإشارة والمشار إليه. والجواب إن مسائل الكتاب وإن كانت كثيرة تفصيلا لكنها واحدة إجمالا وعنوان الكتاب، يعني أن ذلك المسائل كلها موجودة في هذا الكتاب. فالمسائل المتيقنة التي هي كالمخصوص وإن كانت كثيرة تفصيلا لكنها واحد إجمالا
والإجمال هو تعبير الأفراد بعنوان الكلي، كما نعبر أفراد الإنسان بالإنسان، ونعبر أفراد الكاتب بالكاتب، كذلك نعبر عن مسائل الكتاب بعنوان الكتاب، أي بعنوان ملا جلال. فهذه المسائل صارت واحدة إجمالا، وهو عنوان المفهوم الكلي، وهو عنوان ملا جلال، أي كتاب ملا جلال. فصحت الإشارة في هذه إلى المسائل. ويمكن أن يكون خطبة إلحاقية، أي بعد تمام الكتاب، يعني إنه كتب المصنف الكتاب ثم بعد ذلك شرع في الخطبة ووصل إلى قوله فهذه وبعد فهذه. فإذا كانت الخطبة إلحاقية فالكتاب ونقش الكتاب موجود، فظاهر أن هذه إشارة إلى المخصوص، ولكن لا. وإن كانت الخطبة إلحاقية أي بعد تمام الكتاب لا يجوز أن يكون هذه إشارة إلى الخارج المخصوص، لأن المخصوص من الكتاب هو النقوش للمسائل، إذ المسائل موجودة في ذهن المصنف، إنما المسائل هي المعقولات. فالموجود في الخارج عند الإشارة إنما هو نقوش الكتاب، ونقوش الكتاب ليس بشيء، ليس بمنطق ولا نحو ولا صرف ولا علم من العلوم العلم التي عبارة عن المسائل. النقوش ليس واحد من هذه، يعني النقوش ليس بعلم المنطق ولا كلام ولا فقه ولا أصول فقه، لأن كل هذه العلوم مسائل، والنقوش ليس بمسائل. نعم النقوش يعتبر في علم الخط، ولكن علم الخط لا يبحث عن المسائل، بل إنما يبحث عن المنقوشات، بأن تكتب هكذا، ألف هكذا، باء هكذا، تاء هكذا. فالموجود في الخارج هو نقوش الكتاب، ونقوش الكتاب ليس بمسائل، لا منطق ولا فقه ولا واحدة من العلوم. فلا يصح أن يكون هذه إشارة إلى نقوش الكتاب بأن يقال هذه أي نقوش الكتاب عجالة نافعة، أي مكتوبة بالتعجيل لأجل مهارتي في هذا الفن، ونافعة في مسائل المنطقية. لا يصح هذه الحمل، وإن حمل عجالة نافعة لا يصح على نقوش الكتاب. كيف يكون نقوش الكتاب عجالة؟ وكيف يكون نقوش الكتاب نافعة في مسائل المنطقية؟ لا. فلا يصح أن يكون هذه إشارة إلى نقوش الكتاب. وأيضا لا يصح أن يكون إشارة إلى الألفاظ، أي ما يتلفظ به ملا جلال، لأن الألفاظ وإن كانت موجودة في الخارج لكنها غير موجود في الخارج عند الإشارة. يعني إذا يشير ملا جلال بقوله فهذه، لا يصح أن يكون إشارة إلى ألفاظ الكتاب، فإن الألفاظ إنما يؤدى باللسان، ولكن الألفاظ إذا أديت تتلاشى، أي تغيب إلى الفضاء وتصير في الهواء منتشرة متفرقة، لا تكون موجودة بوصف الاجتماع حين الإشارة. إذا تشير إلى الألفاظ بقول هذه، فإن الألفاظ نسلم أنها موجودة في الخارج، ولكنها موجودة في الخارج على سبيل الانتشار، إنها منتشرة في الهواء بين السماء والأرض، لا مجتمع حين الإشارة. فلا يصح أن يكون هذه إشارة إلى الألفاظ وإن كانت الألفاظ موجودة في الخارج، إلا أنها موجودة لا بوصف الاجتماع. وإذا لا يصح أن يكون إشارة إلى المعاني، لأن المعاني هي المعقولات وهي المسائل، ليست بموجودة في
ليست إشارة إلى الخارج، وإن كانت الخطبة إلحاقية بعد تمام الكتاب، ولكن لا يصح أن يكون هذه إشارة إلى الخارج، لأن في الخارج النكوش وليس مشار بهذه، لعدم صحة الحمل بقول عجالة نافعة، فإن العجالة والنافع إنما هي المسائل لا النكوش، وليس المنطق عبارة عن النكوش ولا فن من الفنون سوى علم الخط، وعلم الخط لا يبحث عن المسائل بل يبحث عن النكش، فلا يصح أن يكون إشارة إلى الخارج أي النكوش ولا إلى الألفاظ، فإنها وإن كانت موجودة في الخارج لكنها ليست موجودة حين الإشارة على وصف الاجتماع، وليس المعاني موجودة في الخارج، بل المعاني إنما هي المعقولات ما حصل في الأكل، فلا يصح أن يكون هذه إشارة إلى الخارج، بل هذه إشارة إلى المسائل المعقولات، والمسائل مستحضرة في ذهن المصنف، إلا أنها صارت كالمخصوص لمزيد التيقن المصنف عليها، فصارت مشابهة بالمخصوصات، ففي هذه إشارة إلى المسائل التي هي كالمخصوص إشارة مجازية، أي أشير بهذه إلى شيء هو كالمخصوص مشابها بالمخصوص في التيقن والثبات. عجالة نافعة. ثم بعد ذلك هنا بحث في قول فهذه، بأن هذه الفاء أي فاء؟ فاء جزائية أو عاطفة أو تفصيلية أو تفريعية، أي فاء هنا؟ إن شاء الله نبحث بعد ذلك. وإن اليوم يعني مريض، لعلكم لا تحزنوا. ما شاء الله وبارك الله فيكم، والسلام. جزاكم الله خيرا شيخنا وبارك فيكم، رضي الله عنكم سيدي وشافاكم الله. آمين آمين آمين. لعلكم شفاكم الله. آمين آمين آمين. بارك الله فيكم. بارك. لعلكم تفهمون ما درسنا. نعم الحمد لله سيدي، الكلام كله واضح. إذا كان أحد من الإخوة يريد أن يستفسر عن بعض الأسئلة من الشيخ تفضل. الكلام واضح، جزاك الله خيرا يا سيدي، شافاكم الله وعافاكم قبولا إن شاء الله. آمين آمين. الله يرحمكم ويعلمكم. كسان خبر النبي محمد أبو غولا، جزاكم الله خيرا. جعفر الإمارة داوي محمد متعلم، شفاكم الله وعافاكم. عبد الرحمن الحيرة، عبد الرحمن الهبراوي. داود الكاد. مولانا تاج محمد شيخ الجامعة الحقاني في باكستان إن شاء الله، وأحد كبار علماء المعقول في باكستان، كذلك هو شيخ الجامعة، وهو يعني مدرس مادة الحديث، ومولانا هو محدث كبير أدام الله عمره وأطال بقاءه، وكذلك الشيخ ما شاء الله يعني له علم كبير في العلوم العربية. إن شاء الله. ولكن مع الأسف هو يعني غير مشهور في بلاد العرب، فإن شاء الله نحن نعمل على قدر المستطاع أن نوفي شيخنا حقه وأن ندعو له بالشفاء، وهذه مجالس قيمة إن شاء الله هي تحت عنوان شيخنا رضي الله تعالى عنه، ونفعنا به وبكم في الدارين. آمين. رضي الله عنكم مولانا. بارك. ريكارد قد سجلنا الدرس. رضي الله عنكم شيخ محمد زكي، وأنا كذلك سجلته، إن شاء الله أرسله لكم كذلك. مجلس